راسي بوس ايد ابوي، شو خلص من عنده بعد؟ وانا بالقوة متحمل الوضع. شو اسوي؟ تعب السنين كله يروح خالي بلاش، بوس ايد ابوي، شو خلص من عنده بعد؟ وانا بالقوة متحمل هالوضع. راح يروح تعب السنة كله، والاحذية والملابس اللي جاب لي اياها البسهن كلها خالي بلاش مع الاسف. انت ليش تسوي سيء؟ ليش تسوي سبي؟ ادري ليش تسوي سبي؟ انا مو تعبت عليك، جبت لك كتب، جبت لك ملابس، يعني ليش؟ ادري ليش انا مو نفس الناس. تعوق السنة الجاية؟ يعوق. ادري بيك ما تعوقه، انا اكسر على راسك اذا ما عوقته، اكسره على راسك، عوقه عوقه. اذا ما تعوقه الا كسر على راسك. اتمنى يعجبكم الفيلم وان شاء الله حلو. اذا عجبكم خلوني سدوا معكم، واذا ما عجبكم خلوا dislike و bye bye.